City of stars, are you shining just for me? Here we go. 5, 6, and. Were you rushing or were you dragging? I don't know. If you deliberately sabotaged my band. It's pretty strange that we keep running into each other. Maybe it means something. I doubt it. Yeah, I don't think so. You could just write your own rules, you know, write something that's as interesting as you are. Only after we master these tasks do we consider trying to land on the moon. عاشق جاز أعاد تقديم جانرا الميوزيكال لجيلنا عشان يصير أصغر مخرج يحصل على أوسكار في تاريخ الأكاديمية. نعم أعزائي، today it's Damien Chazelle. ولد في بروفيدنس رود آيلاند الولايات 1985 لأب فرنسي أمريكي بروفيسور في جامعة برينستون وأم عالمة تاريخ أيضا. I made a lot of, home movies. I'd steal like my dad's camcorder and just shoot stuff with friends. And I'd make those movies and then watch Hollywood movies and I wouldn't be able to quite understand or fathom how those Hollywood movies were put together. طفولة هادئة وتعليم سمحوا له إنه يطور اهتمام بالفنون، ورغم إنه صناعة الأفلام شغفته حبا إلى أنه كان مهتم بالموسيقى أكثر. نعم، ديميان شازيل كان جاز درامر في الثانوية، وكان عنده معلم موسيقى شديد لعين كان هو إلهامه لكتابة وإخراج ويبلاش مستقبلا. ما يبغى لها كلام يا صديقي، طالع في وجهه باين عليه ولد نعمة، معلم الصبي. بعد الثانوية أيقن شازيل أن ليس له أي مستقبل في الموسيقى، فاتجه لدراسة صناعة الأفلام في هارفارد. وفي هارفارد أثناء دراسته سكن مع روم ميت أصبح بعد كذا صديقه وشريك نجاحاته الأول، ألا وهو الكومبوزر جاستن هيرويتز، واستطاع معاه أنه يقوم بصنع فيلم الروائي الطويل الأول اللي كان أيضا مشروع تخرجه من هارفارد، جاي أند مادلاين أون أ بارك بنش. ميوزيكال رومانسي مليان جاز وتاب دانسينج صوروا شازيل بالأبيض والأسود، ورغم بساطة قصته وممثليه الشباب إلى أنه الفيلم عرض في ترايبيكا فيلم فيستيفال في 2009 وحصل على ليميتد ريليس في بعض سينمات الولايات، وعزز ثقة شازيل في نفسه وفي الجاز وفي السينما. My first thing was a 16mm musical that was also about jazz musicians, but it was shot in Boston, and it was just like, it was the kind of thing where the school had a camera and I had a couple friends who could help me out, and we just spent a year, or about 2 years actually, kind of off and on shooting this thing. بعد تخرجه من الجامعة انتقل شازيل إلى مدينة الأفلام والأحلام لوس أنجلس على أمل أنه يقدر يحصل على خبرة كافية ويحصل أيضا على أي أحد ممكن يموله لصناعة فيلم قريب جدا إلى قلبه كان يكتبه ويطوره من أيام الدراسة، ألا وهو لا لا لا. لكن من سيثق في ولد صغير دوبه متخرج من الجامعة ومعاه سكريبت فيلم ميوزيكال غالي جدا يبغى يصوره من غير ما أحد يتدخل فيه؟ طبعا ما لقي أي أحد، فاضطر إنه يشتغل في هوليوود ل3 سنوات ككاتب مأجور. So I started writing spec scripts, thriller scripts, sort of Hitchcockian style stuff. وفعلا بدأ مسيرته في الكتابة وكتب عدد جيد من الأفلام زي The Last Exorcism وجراند بيانو في 2013، لكن يجي اليوم اللي يصاب فيه باكتئاب شديد ويطفش من الكتابة للآخرين ويقرر إنه أنا أبغى أكتب فيلم لنفسي، أبغى أكتب قصة لي، وفعلا يكتب قصة جاز درامر ومعاناته مع مدربه اللعين. I was struggling with another script and in a moment of frustration, my mind flashed back as it often did to because I still have like monthly nightmares about being on stage. ويطلع لنا سكريبت فيلم ويبلاش اللي لقي فيه شازيل استوديو آمن فيه وقالوا له اسمع يا ولدي، احنا سكريبتك هذا عاجبنا بس ما حد حيعطيك فلوس، ايش رايك تصور منه مشهد قصير as a proof of concept، ولو عجب الناس حنجمع لك المال الكافي اللي يخليك تحوله لفيلم طويل. The short was very successful, won
an award right at Sundance. الفيلم موجود على يوتيوب لو حابب تشوفه، رهيب. قدر بعده بسهولة انه يقنع اصحاب الاموال انه يعطوه الميزانية الكافية لتحويل ويبلاش لفيلم طويل استثنائي عام 2014. لكن قبل ما نتكلم عن ويبلاش وباقي الأربعة أفلام الموجودة في جمجمة هذا الكيوت الصغيرة، دعونا كالعادة نفتحها ونسأل السؤال الكوني: ليش؟ واي؟ الطموح والعظمة وبذل الغالي والنفيس لتحقيق الحلم مواضيع بارزة في أفلامه، شخصياته دائما مهووسة بالوصول حتى لو كان هذا يعني التضحية بدمها عرقها ومن حولها في الطريق. مفارقة الحب والشغف قدمها أكثر من مرة وبأساليب خرافية، وأعتقد أنها نابعة من تجربة شخصية عنده. ديميان شازيل ترى دافور لعين مهووس بالشغل، مدمن شغل. شخصيا أحب أشاركه هذا الإيمان، زيه مؤمن أنه عشان تسير مو كويس مو ممتاز عظيم لازم تضحي بحاجات كثير في حياتك، وتقدر تختلف معانا. موسيقي في المقام الأول وعاشق جاز، معظم أفلامه ومسلسلاته يتخللها الجاز بطريقة أو بأخرى، ويقدر جانرا الميوزيكال بقلب. فيلمه المفضل هو ميوزيكال فرنسي اسمه The Umbrellas of Cherbourg، ورغم أنه الكثير يشوفوا هذه الجانرا ماتت وما عاد أحد يشوفها، إلى أنه تحدى الكل وأعاد تعريف الميوزيكال في قصة رومانسية غنائية رائعة في لا لا لاند. على الصعيد التقني السينمائي لا يخفى عليك طاقته المتفجرة في الإيديت وأسلوبه السريع، يختار موسيقى بعناية ويهتم جدا بالرhythm والبيسنج في أفلامه. تراكينج شوتس طويلة معقدة رهيبة تسحبك لقصصه المليانة ألوان وبرودكشن ديزاين وملابس وميك اب مختارين بعناية. زوايا بوينت اوف فيو لذيذة وويب بانز اشتهر فيها امتزجت مع الموسيقى والغنى والرقص لتكون مزيج فني مبهر. I push people beyond what's expected of them. I believe that is an absolute necessity. There are no two words in the English language more harmful than good job. شاب يلعب درمز في معهد موسيقي، هدفه الاحتراف وترك بصمة في هذا العالم، فيضحي بحبيبته وأهله ووقته عشان الهدف، لكنه يقع تحت يد مدرب موسيقي شديد لعين عنيف مضطهد يحاول انه يطلع منه أسطورة بالقوة. هذا هو الفيلم اللي غير منظوري عن العنف في التعليم يا أصدقائي. حقيقي شخصية المعلم فليتشر ألهمتني. ويبلاش مليان رسائل إنسانية عميقة تقدر تلهمك شخصيا لو كان عندك هدف جاد وقاعد تلحق وراه. قصة محبوكة فيها أبس وداونز أخاذة بإخراج تشازيلي لذيذ وأداءات أوسكارية يا أعزائي. جاب منه تشازيل $50 مليون أرباح من 3.5 ميزانية، وفاز بساندانس وجاب بافتا وترشح ل5 أوسكارز، فاز منها ب3 على الساوند ميكسينج والإديتينج والسبورتينج رول الرائع للقدير جي كي سيمنز. Maybe I'm not good enough. Yes, you are. Maybe I'm not. It's like a pipe dream. This is the dream. It's conflict and it's compromise. It's very, very exciting. في مدينة الأحلام أصدقائي، وتحديدا في هوليوود، عازف بيانو وممثلة يلاحقون أحلامهم ويقعون في فخ البشرية الأعمق، الحب. ميوزيكال بديع بكل ما تحمل الكلمة من معنى، قصة مؤثرة وأغاني جبارة ورقصات خرافية وكيميا رايان غوزلينج وإيما ستون على الشاشة تبكي. الألوان والمواقع واستخدام الإضاءة بإبداع اللي لسه ساكن عندي في اللاوعي. لا لا لاند يا أصدقائي هو تحفة سينمائية من صنع البشر لا يمكن أن تتكرر. جابت حوالي 450 مليون أرباح من 30 مليون ميزانية، وترشحت ل14 أوسكار، فازت منها ب6، كان منها أوسكار تشازيل الأول على الإخراج. And the Oscar goes to Damien Chazelle, La La Land. We need to fail down here so we don't fail up there. This isn't just another trip, Neil. You're not just going to work. Do you think you're coming back?
السيرة الذاتية لرائد الفضاء الأمريكي نيل آرمسترونغ ورحلات أبولو اللي أدت لوضع أول قدم بشرية على القمر أثبت فيها ديميان شازيل إنه يقدر يقدم أنواع وجانرز مختلفة. قصة مرتبة وأداء متزن من رايان غوزلينج وموسيقى رائعة وفيجوال إفكتس متعوب عليها. فيرست مان فيلم فضائي محبوب عند النقاد ونجح على شبابيك التذاكر، جاب منه شازيل حوالي 105 مليون أرباح من 60 مليون ميزانية، وترشح ل4 أوسكارز فاز فيها فقط بالمؤثرات البصرية. وفي الشهر الماضي ماي 2020 يخوض شازيل أول تجربة غير سينمائية ويخرج لنا أول حلقتين من مسلسل نادي الجاز ذي إيدي على نتفليكس. المسلسل يحكي قصة فرقة جاز في نادي في قلب باريس ومشاكلهم العائلية والمهنية والعقبات اللي تصير لهم ما بين العمل والشارع. تحفة جاز لعشاقه. كل الأغاني اللي في مسلسل ذا إيدي تم تأديتها لايف أثناء التصوير. أداءات حقيقية تقدر توصلك من ممثلين شباب وإخراج شازيلي موسيقي لذيذ كالعادة. المسلسل 8 حلقات، أخرج منها شازيل الحلقتين الأولى وحط المود والتون لمخرجي باقي الحلقات من بعده. على فكرة صديقي محمد الدوسري من قناة داني بوكس عمل مراجعة لذا إيدي من غير حرق، حترك لك رابطها في خانة الوصف لو مهتم. Really trying to combine documentary and fiction and approach this like a documentary film about jazz musicians, but then of course interweave this very fictional storyline with great actors. 4 أفلام طويلة وحلقتين من مسلسل تجعلني متشوق جدا لما سيقدمه هذا الشاب من أعمال قادمة. الأخبار تقول إنه قاعد يشتغل الآن على فيلم بعنوان بابلون من المقرر عرضه عام 2021، تجري أحداثه في العشرينات في الفترة الانتقالية ما بين السينما الصامتة والمتحدثة. already interesting. ويشاع إنه شازيل يبغى في هذا الفيلم ميزانية هائلة وممثلين A-list، من الممكن إنه يكون منهم إيما ستون مرة ثانية وبراد بيت. With a movie like this, my hope was to kind of take things that might have seemed dusty or like relics, might have seemed outdated tropes from older movies that might have seemed like they didn't apply to today, but try to reinvest them with a certain kind of modern energy and put them in a modern context and subvert them and add on to them and just try to extend that tradition. So not just kind of replicate, but try to actually try to change them. That's how you keep an art form alive. ختاما أصدقائي، إحنا استعرضنا مسيرة شاب ما زال في 35 من عمره، تميز بنفسه والأشياء اللي يحبها، وقدم لنا الجاز والموسيقى في السينما بأجمل صور. عبر عن نفسه وشغفه الشخصي عوضا عن تقديم القصص المتوقع نجاحها واللي تعتقد هوليوود إنه الناس تبغى تشوفها. تعلم أكاديميا وبعدين نزل الساحة واحتك وجمع خبرة وبدع وكتب وأخرج وجاب أوسكار وعمره 32 قبل أي أحد. قل لي أنت إيش فيلم شازيل المفضل عندك تحت في التعليقات، وعبر لي عن روعة ويبلاش، جمال لا لا لاند واتزان فيرست مان. سبسكرايب يسهل تواصلنا، واللايك لو أعجبك الفيديو، ودائما كون في المال. هاسكي حيقول لك ليش.